Incomparable مع البرازيل، مع الارجنتين، incomparable. ربحت دكتور. ربحت بال bloc الطايح اللي يحكيوا لنا style المغرب. احنا ما عندنا حتى مشكل ونشجعوها المغرب ونحبوها، اما يحكيوا لنا style المغرب، style المغرب 10 التالي تلعب على ال contre، تمركي بلاليتي. بلجيكا واسبانيا وعملت ماتش كبير contre. donc ما تلوموش عينك نلعبوا كيك. لا لا، هما يلاموا عليك nationale. العبوا وربح. العبوا وربح. هي مش تلعب، مش ما تلعبش وما تربحش. اي انت لعبت بمستوياتك وما نجمتش. السلام عليكم اصدقائي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتكم قناة نيوز الخبر. في هذا الفيديو اصدقائي نشوفوا قرباله في بلاطو تونسي بسبب المنتخب المغربي والمنتخب الجزائري. كاين عملوا واحد المقارنة بين المنتخبين وبين اللاعبين اللي محترفين في الدوري الاوروبي وكذلك الخليجي. شنو قالوا على اللاعبين ديال المنتخب المغربي، المنتخب ديال الجزائر؟ كذلك قالوا على قوة ديال المنتخب المغربي، انه هو يعني المنتخب الوحيد العربي اللي ممكن انه يوصل لابعد نقطة في كاس العالم القادم. ولكن قالوا بان اللاعبين اللي كانوا لاعبين في المنتخب ديال 2022 اغلبية ديالهم ما بقاوش يلعبوا مع المنتخب المغربي، فالمهمه تقدر تكون صعبة. ما نطولش عليكم اصدقائي، نخليكم تفرجوا نسمعوا للاعلام التونسي. خليوا اراءكم والتعليق وطلعوا اصدقائي في الاخر الفيديو. شكون ينجم يحدث المفاجاة بالضبط في كاس العالم؟ ايش تقصد بها مفاجاة؟ انه يعمل prestation كما عملتها المغرب. معناها كان ثم وحده تنجم تعمل هي المغرب، الاخرين لا. كانت نجم نقول لا، ما نجمش نكون catégorique، لا نقول لك لا لا لا، اما منطقيا الاقرب، المنطقيا الاقرب هي المغرب. متفقين. من اول شيء بال expérience وعملوا demi-finale، deuxièmement جوارات اللي عندها وين يلعبوا وكلهم يلعبوا في ال Champions League ويلعبوا على البطولات ومستنسين معناها بال très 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 haut niveau. Donc يعرفوه معناها كي يهبط حكيمي ولا يهبط ما نعرفش نصيري ولا يهبط ابراهيم دياز ولا يهبط، معناها يلعب معاه كل يوم في ال Champions League ويلعب على البطوله، معناها ما يحسش روحه اقل. احنا كي يهبط joueur مثلا ما نعرفش انا تو من تونس ولا ما الجزائر، عندهم شوية niveau اعلى. اني تزاير نتفائل باش تعمل parcours باهي، peut-être ما تعملش اللي عملت. قلت شنو تحسبها المفاجاة؟ كان deuxième tour. لا، deuxième tour نتصور. بالنسبة لي انا تونس، الجزائر، المغرب ومصر ينجموا يعملوا deuxième tour. انت و tirage au sort. اما تحكي المفاجاة demi-finale وكل يضر الاقرب، معناها كان تعمل واحدة هي المغرب. تعاود نفس. حسام. تنجم، ما قلتش باش تعمل. تنجم تعاود نفس. deuxième tour ولا 16e، ما عادش huitième، راه 16e. يترشحوا 32. 48. اي، يترشحوا 32، donc يترشحوا الاول والثاني من كل poule. وبرشا ثوالث. وثمانية ثوالث، ثمانية ثوالث، معناها عندك chance كبيرة باش تترشح. هذه رقم واحد. رقم اثنين، الجزائر كسبت برشا rigueur tactique وكسبت برشا انضباط بالمدرب. يا ما دكتور، تشوف التصفيات اللي ما قنعتش برشا. ما قنعتش برشا، علاش؟ ما ثماش ماتشوات اللي ربحت à l'aise مع adversaire. معناها نعرف، اما كسبت برشا rigueur. مدرب يعني نعرفه من قبل، من اللي كان في سويسرا مشى لاتسيو compagnie، مدرب très rigoureux ومدرب vraiment معناها بيتكوفيتش قد قد، فهمتني؟ ما عندوش خروج على الموضوع والهبل نتاعنا وكذا. دفاعهم ما يهنيش. دفاعهم ما يهنيش. دفاعهم ما يهنيش بكل. يا ما يرجع ايت نوري، يرجع ايت نوري. l'axe نتاعهم عيسى مندي. لا لا، مش عيسى. حتى تشوف les sites نتاع الجزائريين الكل. لا لا لا، ما يلعبش عيسى مندي، باش يلعب توغاي وبن سبعيني، يلعب توغاي وبن سبعيني في l'axe، يلعب ايت نوري على اليسار، يرجع ايت نوري. فريق ما يتنحاش يا ودي، عيسى مندي ما يتنحاش. يا ما تعب عيسى مندي، الناس الكل يعرفوه اللي هو مش في احسن حالاته في اخر carrière و. ما يتنحاش، ما يتنحاش. معناها تو سامحني، عطال رجع يلعب هو، فهمتني؟ يلعب شويه، يلعب في السد معناها. يسالش، اما رجع يلعب، il est performant، رجع يكور. معناها كي ترى ال ligne في وسطها عطال ويرجع لاحسن niveau نتاعو ولا حتى 70 80% نتاعو، وترى توغاي كان تختار les blessures ويبدا مريقل ويخلط مريقل، مع بحذاه بن سبعيني، بحذاه ايت نوري، quand même ça tient معناها. ça tient. مش خايب احنا. اي، mais ça tient. ماهيش ثقيله، ماهيش تو ال terrain شكون فيه؟ في الجزائر bon، المشكل اللي شو اسمه، اللي comment il s'appelle joueur نا، شو اسمه؟ بن ناصر. بن ناصر. بن ناصر ما عادش، بعد برشا. شال دينامو. ايش قلت لك؟ بعد برشا. الوحيد اللي قاعد عنده performance زروقي. زروقي مرة يلعبوا 10. لا، الوحيد اللي نحكي لك قاعد يعطي في الماتشوات. لا، فما. الاخرين هو بوداوي. لا، بوداوي والاخر. الوحيد اللي قاعد عاطي rendement بالحق. بوداوي والاخر بتاع نيس، الاخر زوز هما، بوداوي و comment il s'appelle، نسيت اسمه الاخر. شو بن طالب مش قاعد يلعب ديما، زروقي مش يلعب ديما، زرقان لا. نحكي لك في l'équipe nationale كل مرة يدوروا، مازال ما لقاش واحد مع بوداوي اللي بالرسمي. يعمل عليه. يعاونوا. donc والله حسام عندهم de la qualité. قلنا ما عندناش دكتور، c'est normal الاسامي ذوما كل. احنا نحكيو، يحكي على demi-finale ويحكي على مش demi-finale. شنو نحكيو؟ huitième de finale faisable معناها. علاش قلت له شنو تقصد بها المفاجاه؟ اي لا برشا demi برشا. المغرب تنجم تعمل demi-finale. لا ما عادش نجم. عليه؟ المغرب ما عادش نجم. اي عليه ما يصيرش. علاش؟ خاطر الماتشات الاخرانيين اللي ريناهم. لا لا ما تحكمش عليه. لا لا بخلاف لا ما عادش نجم. المغرب تو سيء قراوا لها 1000 حساب. ما كان مش تحسب هكا دكتور. لا حتى البرازيل ما تنجمش، وحتى فرنسا ما تنجمش كي تحكي على الماتشات الاخرانيين. ما عندهاش de la qualité عاد اللي المغرب ما عندهاش qualité. تبعني خلينا نكمل لك. ما عندهاش de la qualité de doubler في tous les postes، عندها لاعب برك. انت تو تحكي لي نصيري il est en pente descendante دقيقة برك. عندها حكيمي توا وابراهيم مش ديما يلعب، sinon الاخرين الكلهم في ريال مدريد لو دكتور. ماهوش ديما يلعب، كان ينجم يمشي يلعب. تحبوا يلعب ديما في ريال مدريد؟ اسمعني باقي مش حاب تفهمني. ابراهيم كان قعد في الميلان ولا مشى لتوتنهام ولا مشى اليوفي راهو يلعب ديما، راهو ديما يلعب. donc ال niveau نتاعو عالي. اي donc مش قاعد يلعب. باهي à part هو و à part حكيمي، شكون ال joueur توا actuellement؟ زياش مشى، بوفال مشى، نحكي على كانوا قبل في en plus محرز مع الجزائرية. نحكي المغرب، المغاربة اللي توا طالعين الكلهم فهمتني. شو اسمه الياس بن صغير pour moi فهمتي عمناه العام كامل bon il a été. والزلزولي الزلزولي عصام الزلزولي. tu ne peux pas le comparer مع les stars تاع les équipes الاخرين. وش اسمه ذاك اللي مشى الليل؟ عبد الصمد واللي مشى الليل وايوب الكعبي احسن من meilleur تاع l'Europa League. يا حسام باهيه جمعية مش خايبة، اما انت كي تجي tu évalues على 22 incomparable مع العشرة الاولانيين في العالم، incomparable مع فرنسا، incomparable مع اسبانيا، incomparable مع البرتغال، incomparable مع بلجيكا، bon بلجيكا plus ou moins، incomparable مع البرازيل، مع الارجنتين، incomparable. ربحت دكتور، ربحت بال bloc الطايح اللي يحكيونا style المغرب. احنا ما عندنا حتى مشكل ونشجعوها المغرب ونحبوها، اما يحكيونا style المغرب، style المغرب 10 التالي تلعب على ال contre تمركي بلا بلجيكا واسبانيا وعملت ماتش كبير contre. ما تلوموش عينك نلعبوا كيك حتى. لا هما يلاموا عليك nationale. العبوا وربح، العبوا وربح. هي مش ما تلعبش وما تربحش. اي انت لعبت بمستوياتك وما نجمتش تماركي، هما ماركي. اي خاطر هما عندهم ال qualité. تو بربي سامحني احنا parlons peu parlons bien. تو اليوم المغرب الماتشات الاخرانيين انت هما مش راضيين عليه الركراكي وانت تعرف. اي مش راضيين. قالوا له انت قال لهم عامل série بتاع 15 ربح، قالوا له توا 16 بالماتش الاخراني، لا هما انتقدوه في الماتش 15، قالوا له عامل 15 ربح، قال لهم كيما اسبانيا وايطاليا certain moment، قالوا له انت ربح contre جمعيات ضعيفة، البارح ربح الكونغو الضعيفة معناها فهمتي بشق الانفس. يعني ما همش قاعدين يقنعوا، شفت ما هم peut-être خاطرهم qualifiés oui d'accord نمشي معاك، اما اليوم لازم حكيمي يبدا au top forme نتاعو، لازم بونو au top forme، ولازم فهمتني ولا ابراهيم دياز يكركر في الجمعية. مع مجدي انه لانه فما débat ما بين البارح لليوم على ال manière، انه اليوم منتخب المغرب déjà هو اللي قالها، راه معناها قال ربحت بلجيكا وربحت اسبانيا وربحت البرتغال وعملت طرح كبير مع فرنسا بال bloc وتلعب على ال contre-attaque. اليوم style، اما لكن عندنا الملاعبيه اللي كي باش تسكر ال bloc عندها شكون تعمل قدام المغرب، هذاك علاش عملت مونديال كبير ورشحوها باش تكون هي من الاوائل معناها في المونديال هذا. انت رايك في الموضوع هذا؟ عندها في الاخر style de jeu المغرب. هو شوف حسب ما فهمت من كلام دكتور يقصد معناتها ال niveau نتاع ال Maroc نتاع 2022 ماهوش نفس ال niveau تو. فهم لاعبيه مشات ما نجموش يعوضوهم كيما لازم، كيما يحكي على بوفال وزياش ولا لاعبيه اخرين. bon بالنسبة لي نشوف المغرب، نحكي على المنتخبات العربية. احسن effectif عند المغرب، احسن لاعبي معناتها منتخب في المغرب موجودين، مع ال expérience اللي معناتها تعداو بها في مونديال قطر. مهم كونك في الاخر بكل توصل كما قلت انت، باش تلعب bloc bas ولا باش تلعب على ال contre، عندك les moyens باش تلعب. احنا ما عندناش les moyens باش نلعبوا كيما هكا في niveau عالي، فهمت؟ هما على الاقل عندهم لاعبين يلعب في niveau عالي برشا يخليهم ينجموا معناتها يلعبوا بالطريقة هيك ونجموا معناتها يقلقوا اي منتخب في العالم. سيدي انا والله كلام حسام il est logique، هو صحيح. عندهم les têtes d'affiche صحيح، mais اليوم كمن على ال nombre. هاي سيدي شد عندك، هاتين هاي عندك عموره وقويري وحاج موسى يطير تيران راهو في فاينورد، ما عادش يقعد غادي، راهو 40 50 مليون يورو يمشي ال Premier League عام الجاي. ملاعبي برشا فهمني. وحاج موسى bon بونجاح في اخر اياماته ما راهو باقي مركي. باهي، واللي كان في كوبنهاغ مع ذاك شيخه مع العاشوري، باهي، ومحرز وبليلي وفارس الشيبي ومازا اللي مشى ليفركوزن وبنزيا وبوداوي وبو عناني اللي نوج عليه هاني. وبوعناني وبن طالب بوزرقان، شيبي، عندهم بوداوي، qualité في الجزائر. شكون قال ما عندهمش؟ اكثر من المغرب. لا. الاخرين عندهم des têtes d'affiche يا حسام. انت بتعمل le niveau لازمك tête d'affiche. اما كم من الجزائر خير من المغرب. بالكيف مش بالكم. اي مش بالعدد هي. يا حسام عندك اربعة في المغرب واضحين. أربعة بركة دكتور. أربعة. باك سميت لي ذوما. مد لي ال liste نتاع المغرب. ها باش نمد لك ال liste نتاع المغرب. أربعة دكتور، أربعة في المغرب راه نجموا يطلعوا لك. لا حاجة أخرى. إيه هذوما ينجموا زاد sur match. هي راهو هو جدال. تو اللي سميتهم لي ذوما الكل. يلعبوا في فينورد ويلعبوا في جمعيات راهي متوسطين، بالك يلعبوا في ال très haut niveau. عمورة يلعب في البوندسليغا. وين يلعب؟ قداش classement نتاعها؟ اي نور يلعب في السيتي. شنو حسام؟ شنو؟ 70 يلعب دورتموند. ما قلتلكش ما عندهمش انا. اما سميت لي برشا trois quarts نتاعهم يلعبوا في جمعيات محرز عامل تالي مازال يلعب في السعودية عنده عامين توا. ما تحكي على توا، تحكي على عامل تالي. يعني je vois اللي الجزائر كي يكبسوا. شكون tête d'affiche يلعبوا في ال tête d'affiche في الجزائر توا à part ايت نوري. اي يقعد البلايلي، اللي يقعد البلايلي ديما يقعد. نقول لك يلعبوا في ال tête d'affiche في اوروبا. لا اوروبا لا اوروبا. شكون تحكي على ال tête d'affiche؟ شكون يلعبوا في ال tête d'affiche في اوروبا توا actuellement؟ توا في l'équipe هذه تاع الجزائر فما بن سبعيني، عموره وايت نوري. زوز ولا ثلاثة. اي وين الكم؟ قلت لي كم انت وين الكم؟ لا عاد قويري، عموره، رياض محرز. يلعب في فينورد ويلعب في نيس classé 15 ولا 16. حسام راهي فينورد هولندا كل عام تخرج ب 40 و50 مليون يورو. تعرف عام جاي تلقاه في السيتي. دكتور تحكي تلقاه في السيتي. انت توا تدفي في ال haut niveau، تحكي في ريال مدريد وفي السيتي وفي البايرن. انا نحكي لك على هذوك اللي ابراهيم دياز باش يهز الماتشات كل زاد ويماركي. يهز. انت قلت شكون يلعب من بعد يهز. ريتهم اللي يلعبوا في تونس وفي السعودية وفي قطر ينجموا هذوك يهزوا اكثر من اللي يلعب. البلايلي هز coupe d'Afrique، هز. c'est possible. اما احنا نحكيو توا ماشيين تحب équipe توصل demi-finale، شكون عندها الامكانيات؟ اللي يلعبوا في البايرن ويلعب في PSG ويلعب في الريال اكثر، ولا اللي يلعب في فينورد ويلعب في نيس؟ من بعد دزاير توصل لل demi-finale ولا حاجة c'est possible، ال qualité موجودة. اما احنا نحكيو من الاول توا اليوم. شكون اكثر؟ هاو مصر زاد. ما انا نقول لك مصر زاد. مصر كلامه صحيح. هاو مصر عندها برشا زاد يلعبوا في ال très haut niveau. يا اخي coupe d'Afrique 2019 شكون هز الجزائر؟ ما هزش بلايلي وهز بونجاح قطري. واحد يلعب في قطر واحد يلعب في تونس. وقت يلعب في 2019 يظل في تونس. تونس يلعب. لا يظل في لا في مش في تونس. يلعب في تونس بلايلي 2019 هز coupe d'Afrique l'Espérance. اي في تونس مش هتكون يظل في اونجي، يظل في اونجي. يا اخي 2019 l'Espérance برك مع l'Espérance هز واحدة، هما تهزوا دوز. وقتاش هز الثانية مش الاولى؟ 2019 وقتها هي ال coupe d'Afrique. هما زوز في عام. وانا غاديك في سبور قلت معناها خير بالماضي بالبليلي يلعب على ابراهيمي يلعب في بورتو. صحيح. donc نحكيه واحنا معناها مش معناها راهو يلعب في ال très haut niveau راهو هو باش يعمل خير. صحيح. اما نحكيه احنا من اليوم كي تغزر les effectifs شكون اقرب في البلدان العربية؟ الاهلي السعودي راهو جاتني معناها. شنو؟ وقت 2019 الاهلي السعودي. اي ما هوش في l'Espérance تفكر. تي هو وقتاش ما يكمل l'Espérance 2018 بعد مشى الاهلي السعودي. يا اخي هز ال Champions League. ما نحكي لك انا بعد بس ال Champions League هو في ال top نتاعو في l'Espérance. صحيح. هاي تفضل سي حسام. هاي سيدي النيسري فينرباتشي، راحيمي العين، العدلي بورنموث، الكعبي اولمبياكوس، بوفيل سان جيلواز، ايجامان ليل. ميكرو دكتور ميكرو. ايجامان ليل، سناني فهمتني ولا لا اتليتيك، والاخر في بركان فهمني ولا يونس الكعبي في بركان. هذوما l'attaque نتاعهم. لا ثمانية هذوما les attaquants. تسميه attaquants. لا قلت لك l'effectif. هي اللي سميتك attaquants تاع الاخرين. نمشي لك les milieux à part حكيت عليهم انت دياز وحكيمي وبونو اني معاك. donc الاخرين هات ترى في الوسط شكون؟ ريشاردسون ما يلعبش، واجيرد يلعب في مارسيل، يلعب في ال Champions League. ايه يعني je ne vois pas الجزائر بعيدة برشا على المغرب. ايش بعيدة؟ حاب يخوني انا قلت بعيدة برشا. هي pour ne pas dire خير. والله انا في هذا الكل، في هذا الكل اكثر واحد مسخفني حكيمي انا الحقيقة. من تعرف ما ارتاحش الراجل معناه بالحق دكتور. راهو على بعضه، على بعضه. راهو حكيمي تبع ال parcours نتاعو مع PSG وعمل l'équipe nationale بسم الله ما شاء الله عليه. ما شاء الله عليه. معناها ما ارتاحش، كمل Coupe du monde des clubs، تعدى PSG، Champions League مع l'équipe nationale، باش يمشي عادي تلقاه في ال Coupe arabe. اصدقائي حتى وصلنا لنهاية الفيديو، وكنتمنى من هذا الفيديو يكون الاعجاب ديالكم. ما تنساوش اصدقائي بال like وال partage، كذلك لاول مرة كتشوف القناة ما تنساش الاشتراك وفعل زر الجرس بقيت توصل دائما جديد الفيديوهات، ونتلاقاو في فيديو جديد موضوع جديد. والسلام عليكم.